الحياة اسم المعاني، نحن الأحلام والأماني، لكل إنسان طريق، لكل طريق معنا الإنسان طريق، لكل طريق معنا. إن كنت يوما أريد أن أكون أما، مرحبا أنا أكون بالحب أبني أسرتي، سعادتي أن أرى أطفالي يكبرون، حتى لو ضاع عمري، حتى لو غاب قمري، سعادتي أن أرى أطفالي يكبرون. أليس كذلك تارو؟ أجل، فأنا أخشى أن يصاب تارو بالبرد. ها؟ تارو قل لي بابا باي باي. هيا إلى اللقاء. مع السلامة. فظاظة. أسفة. حسنا لا بأس، لا تهتمي. تارو هل تستمتع بوقتك؟ أوه تارو، انتظرني بضعة دقائق فقط كي أنشر الغسيل. لماذا فعلت هذا؟ كيف سأرتب كل هذا؟ ها؟ ما الذي حدث آكو؟ أمي، لا أستطيع إكمال نشر الغسيل فتارو يضايقني. تارو تعال إلي والعب مع جدتك. جدتك تحبك تارو. أمي شكرا لك. هيا علي أن أسرع. هيا هيا هيا. تارو أنت طفل مرح. لا توقف تارو، الطقس ممطر اليوم، لا يمكنك اللعب في الخارج. لنلعب معا. هيا تارو، خذ هذا دب الباندا. أوه لا لا تارو، لا ترمي الدمية هكذا، عليك أن تلعب بها. عليك أن لا ترمي الأشياء خارجا. أمي لماذا تزحفين هكذا؟ آكو لقد تعبت. تارو يرمي بكل الأشياء إلى الخارج، انظري هناك. أنا آسفة أمي، سأعيد الأشياء إلى الداخل. أصبح تارو شقيا جدا وهو يرمي دائما بكل شيء. أوه تارو، انتظر أنا قادمة. بقي غسيل كثير ولم يعد له مكان، أحتاج حبلا. ماذا حدث؟ بقي الكثير من الغسيل ولم يعد له مكان. آكو استخدم القضبان الخارجية. المطر يهطل. أعرف، لهذا سندخلها إلى هنا، سنسند إحدى أطرافها هنا. إنها فكرة جيدة، رائع أمي. انتظرني رجاء تارو. حسنا تارو، أنا قادمة. هل مللت من الجلوس وحدك؟ تارو
بعد أن أنتهي من هذا سألعب معك، أرجوك انتظرني. وستلعب جدتك معك أيضا. لا تترى. غبي تارو، لا تلمس أشيائي. نحتاج مجففا في فصل الشتاء. أجل، ربما الأفضل أن نستخدم مروحة كهربائية، ما رأيك؟ فكرة جيدة. لنستخدم المروحة الكهربائية. رائع، ستجف الملابس بسرعة. تارو، توقف. أنت متعب. آكو، أنا سأجيب على الهاتف وأنت انتبهي لتارو. أوقفي المروحة الكهربائية. حاضر أمي. نعم، هنا منزل ساكاموتو. سيد يوشيدا، كيف حالك؟ نعم، عرفت بهذا منذ يومين، لكنني لا أستطيع التدخل. حسنا، شكرا، مع السلامة. ألو، منزل ساكاموتو. ماذا؟ البان؟ لا شكرا، لا نريد. قلت شكرا، لا نريد. سيد ساتو، أنا آسفة، لقد أخطأت. لقد تعبت. تارو، أنا متعبة. ألعابك تصدر موسيقى تحت المطر، أتسمع تارو؟ فرقة موسيقية؟ أنت تستمتعين بوقتك. أمي، هذه ألعاب تارو تصدر موسيقى. أجل، إنه صوت جميل. للمطر سحره الخاص. تارو. لا، يا إلهي، إنه يخرب كل شيء. تارو. آكو، هل أنت بخير؟ أجل، وأنت أمي؟ أنا بخير. تارو، ما الذي حدث أمي؟ تارو. أمي. تارو. تارو حبيبي. تارو مشى وحده حقا؟ أجل، أليس هذا مذهلا؟ دون مساعدة أحد؟ لقد عدنا. أهلا بكما. تارو، أنت بطل. ما رأيك بهذا الحذاء؟ إنه جميل. آكو، ألبسيه هذا الحذاء. حالا.
لنخرج إلى الحديقة، هيا بنا. هيا تارو، 1 2 1 2. تارو أنت تمشي بشكل جيد. تارو تعال إلي، هيا. رائع. تارو انظر، هذا قوس قزح. ارفعيه آكو. قل لي تارو، أنت سعيد لأنك تمشي؟ آكو، سأغسل ملابس تارو. لا لا أمي، أنا سأغسلها، شكرا لك. ها؟ أمي، أين أنت أمي؟ لا شيء في الثلاجة، لماذا؟